شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. إذا أراد الأخوة أن يتابعوا هذه الروايات في بصائر الدرجات وغيرها من بصائر الدرجات، هذه الروايات مهمة حقيقة في شأن الأئمة عليهم السلام. لا بد أن نقف على بعض شأنهم. نور، أجسادهم نور، أرواحهم فوق تصورنا، لا يمكن أن نقول أنها نور، أنوار، لكن هل هذه كهذه الأنوار؟ لا نعرف. هل أحدنا يستطيع أن يعرف نور الله تعالى؟ الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة. شنو هو النور؟ شنو هي المشكاة؟ مثل نوره كمشكاة. شنو هو المشكاة؟ ماهية هذا النور لا نعرفه. كذلك المعصوم. لذلك الإمام الصادق عليه السلام يقول: نحن من نور ربنا كشعاع الشمس من الشمس. نحن من نور ربنا كشعاع الشمس من الشمس.